السلام عليكم شباب. نكمل مع بعض إن شاء الله الأمينو أسيدز والبروتين ميتابوليزم. هنبدأ الأول في الأمينو أسيد ميتابوليزم، والأمينو أسيدز دي إحنا بنحتاجها ليه، ولو احتاجناها نحصل منها على إنرجي إزاي. الأمينو أسيدز دي لما بيحصل لها أكسيديشن، تمام، بتدينا بعض البرودكتس دي انا بحتاجها انها تديني ميتابوليك انرجي، تمام. وهي تعتبر different ما بين different organisms. يعني ايه؟ يعني مثلا ممكن تكون في النبات بتديله حاجة معينة بتتحول لصورة معينة، اللي بياكلوا المايكرو اورجانيزمز بيحتاجوا الامينو اسيدز ليه او بيجيبوها منين، اللي مثلا اكل الاعشاب مثلا او اكل اللحوم. كمثال معايا اللي هو الكارنيفورز دول، لو هو طبعا اللي بياكلوا اكل اللحوم دول، الطاقة اللي بيحصلوا عليها بتكون حوالي 90% بيكون مصدرها من اكل اللحوم اللي هي مليانة بروتينات. يعني 90% من الانرجي بتاعتهم بتكون مصدرها جاي نتيجة البروتينات اللي اتكسرت الامينو اسيدز، والامينو اسيدز دي حصل لها اوكسيديشن وادتني طاقة، وهنعرف بعد كده ان شاء الله هتدي طاقة ازاي، تمام. اما اللي هم الهيربي فورس دول اللي هم بياكلوا الاعشاب والنباتات، الامينو اسيد دي بتمثل ليهم الاكسيديشن، المصدر السورس بتاعهم بيكون كربوهيدرات كانرجي سورس. اما الامينو اسيدز بتمثل جزء صغير جدا، سمول فراكشن، يعني بمعنى اصح ما بيعتمدش على الامينو اسيدز في الايه، في الطاقه، تمام. المايكرو اورجانيزمز دي زي البكتيريا الفانجي، بتاخد الامينو اسيدز بتاعتها من الانفايرمنت. يعني ايه؟ يعني مثلا انا لازم انميها في ميديا، الميديا دي يكون فيها امينو اسيدز، تمام، and use them as a tool كمصدر energy when required by metabolic conditions. يعني ايه؟ يعني لو انا مثلا جبت بكتيريا وحطيتها في ميديا، والميديا دي فيها جلوكوز، لا هي فيها جلوكوز وفيها امينو اسيد، لا هتاخد الجلوكوز اسرع وتحرقه وتاخد منه طاقه وتسيب الامينو اسيد. لكن لو انا اجبرتها وحطيتها في ميديا فيها بس امينو اسيدز من غير اي كربوهيدرات، من غير اي جلوكوز، اي نوع من انواع الكربوهيدرات، هتعتمد اعتماد كلي على مين؟ على الامينو اسيدز، وتحصل منها على مين؟ على الكربون سورس اللي هي عشان تدي لها مين؟ الطاقه، تمام. اما بالنسبه للبلانتس، rarely if ever oxidize amino acid، ما يعني يقول لك ايه، من النادر ان هي تعمل اوكسيديشن لامينو اسيدز عشان توفر انرجي، لان هي اصلا بتعتمد على مين؟ الكربوهيدرات. هي اللي بتتاكسد لكربون دايوكسيد وميه. the carbohydrates produced from carbon dioxide and الميه. مع الاسره يا شباب ان هي النباتات طبعا بتاخد الكربون دايوكسيد والميه عشان تدينا مين؟ الكربوهيدرات اثناء الايه؟ الفوتوسينثيز، تمام. وتعتبر الكربوهيدرات اللي بيصنعها دي هي مصدر الطاقه بتاعته، السول انرجي سورس، تمام. يعني من نادر، يعني مثلا لو جالك سؤال وقال لك ان البلانتس تعتمد اعتماد كلي depending on الامينو اسيد اوكسيديشن، طبعا هو لا، هي بتعتمد مين؟ على مين؟ على الكربوهيدرات اللي هي بتصنعها بالايه؟ بالفوتوسينثيز. طيب امتى بقى انا ممكن ابدا استعمال في الانيمالز مثلا؟ ابدا امتى ممكن استعمل الامينو اسيد كانرجي سورس؟ قال لك في حالة إن يكون مثلا أثناء التصنيع أو التكسير بتاع البروتينات ده هي أنا مش محتاجها دلوقتي، أنا محتاجة أكسرها، فطبعا لما بتتكسر بتدينا أمينو أسيدز، والأمينو أسيدز دي هتديني مين؟ هعتمد عليها في الطاقة، تمام. طيب او هحتاج منها مثلا بعض الانترميديتس، مثلا المركبات الوسطيه اللي انا محتاجها عشان ادخلها في الفاتي اسيدز، او ان انا ادخلها في الايه؟ في الكربوهيدرات، تمام. هنعرف بعد كده ازاي اصلا البروتينات بتتكسر بتاعه الجسم، وانهي وامتى. يعني هو كده حاجه راندم كده عشوائيه، ولا بيبقى فيه سيجنال معينه بتتحط على البروتين وتقول له انت لازم تتكسر دلوقتي، تمام. امتى برضو بعتمد عليها؟ لو انا فعلا اكلت كميه بروتينات عاليه جدا جدا more than the body needs، على طول الامينو اسيدز بيحصل لها ايه؟
كاتابوليزم وبتتكسر ويحصل لها اوكسيديشن، لان هي ما بيقدرش نخزنها. لكن الجسم بيخزن ليبيدز، بيخزن بروتينات بتاع كربوهيدرات، لكن ما يخزنش مين امينو اسيدز. طيب هي ايه كمان الكونديشنز اللي بتخلي الجسم يعتمد على استهلاك الامينو اسيد كانرجي سورس؟ قالك لو في شخص عنده مجاعة starvation يعني، ولا في مصدر كربوهيدرات بيدخل او جلوكوز او اي حاجة، فتبدأ الجسم يبدأ يكسر في البروتينات اللي موجودة فيه علشان يعمل اوكسيديشن للامينو اسيدز اللي هي تقدر تديله بعد كده الطاقة. تمام. او مثلا في uncontrolled diabetes patients بيكون عنده مش قادر يعمل ميتابوليزم للكربوهيدرات، فللاسف بيبدا يعمل ايه؟ استهلاك للامينو اسيدز ايه كسورس للانرجي. طيب نعرف بقى ايه اللي بيحصل فعلا بالامينو اسيد اوكسيديشن وازاي بيحصل منها على طاقه. طيب ولما يعمل لها اوكسيديشن في نواتج كده بتطلع من التفاعل ده. النواتج دي ممكن تكون سامة في الجسم. طب بنخرجها ازاي من الجسم؟ في صورة مين؟ اليوريا. وهنتعرف مع بعض على اللي بيحصل. لو احنا كده بصينا يا شباب، لو احنا مثلا موجود معايا ديك اوفر فيو ماب. لو انا عندي مثلا بروتينات موجوده في الجسم وبدات خلاص تتكسر، تمام، او بروتينات جايه مثلا من الفود يعني من الاكل والشرب، هتتكسر وهتديني امينو اسيدز، وهنعرف بعد كده ايه الانزيمات اللي هتكسرها وتديني فعلا امينو اسيدز. تمام. الامينو اسيدز دي بيحصل ليها حاجه اسمها دي امينيشن، اوكسيديتيف دي امينيشن، يعني مجموعه الامينو جروب اللي موجوده فيها بتعمل لها نزع. تمام. مجموعه الامينو جروب دي انا ممكن محتاجها عشان اصنع اذر امينو اسيدز، او اصنع نيوكليوتايدز محتاجها عشان النيوكليوتايدز، او محتاجها عشان اصنع بعض الامينز اللي موجوده فين في الجسم. تمام. او الامينو جروب تتفاعل مع الكربون دايوكسيد وتديني مركب اسمه كرباميل فوسفات، والكرباميل فوسفات ده يدخل في سايكل اسمها يوريا سايكل عشان يخرج لي الامينو جروب ده في صورة مين؟ يوريا. ليه؟ عشان يتجنب مين؟ تراكم الامونيا جوه في الجسم، اللي هي تعتبر مادة ايه؟ مادة سامة. الاوبشن التاني بقى طبعا لما انا انزع منها الامينو جروب، بيفضل عندي الكربون، بيبقى عندي كربون واكسجين. تمام. فاللي بنسميها الكربون سكيلتون. الكربون سكيلتون ده بنسميها الفا كيتو اسيدز، لان بيبقى عندي اسيد. تمام. وبتعتبر عندي اسمها الفا كيتو اسيد. الفا كيتو اسيدز دي ممكن احولها لفورم تدخل في سيتريك اسيد سايكل، والسيتريك اسيد سايكلز بعد كده تدينا اوكزالو اسيتيت. الاكزالو اسيتيت ده ممكن ارجعه باك لمين عشان اصنع مين؟ جلوكوز. وفي الحاله دي بنسميها جلوكونيوجينيسيس، يعني تصنيع مين؟ الجلوكوز وليس استهلاك الجلوكوز. او انها تتحول طبعا في السيتريك اسيد سايكل تدينا على طول. احنا عارفين السيتريك اسيد سايكل بتكون نهايه العمليه بتاعتها كربون دايوكسيد وميه واي تي بي. تمام. ما بين السيتريك اسيد سايكل واليوريا سايكل ده هما في بعض الانترميديتس، الكومبوننتس او المركبات الوسطيه such as الاسبارتيت او الارجينين او الساكسينيت، ده هم اللي يعتبروا ينفعوا يمشوا في السايكل في السيتريك اسيد، او يمشوا في السايكل بتاعت مين؟ اليوريا سايكل. تمام. نبدأ بقى نتعرف على الامينو جروب اللي طلعت دي. زي ما احنا قلنا هتتحول لليوريا، او انها تدخل في تكوين انذر امينو اسيد and so on. ونشوف ازاي النيتروجين اكسكريشن ده بيخرج من الجسم، وازاي بالتفاصيل كده الكربون سكيلتون هيروح فين. لازم نبقى عارفين كده شباب ملاحظات مهمة، ان النيتروجين هو اي موجود في الاتموسفير. تمام. ولكن هو خام انرت خالص، ان انا ممكن استعمله في اي بيولوجيكال بروسيس، في اي عملية بايوكيميائية. تمام. لان في بعض بس فيو مايكرو اورجانيزمز ممكن تحول فعلا النيتروجين تو
ال NH3 اللي هي اليوسفل فورم، لان انا مش محتاج ال N2، انا محتاج ال NH3. ممكن استعملها احطها على امينو اسيد او احطها في النيوكليوتايدز and so on. عشان كده اي امينو جروب لازم يحصل لها husband in biological system، لازم يحصل لها كنترول. يعني نشوف هنحطها في مكان تاني وهنحولها من فورم لفورم ولا، لانها ما ينفعش تبقى فري كده بمعنى اصح. خلونا بقى نتعرف ازاي على الجسم بيتعامل مع الامينو جروب اللي موجودة في الجسم. اول حاجة ان لو البروتينات اللي قلنا عليها اللي موجودة في الخلايا او بروتينات واحد وكيلها، لما بتتكسر عن طريق انزيمات بتدينا امينو اسيدز. الامينو اسيدز دي بيحصل لها اوكسيديتيف ديامينيشن، يعني الامينو جروب دي بتتشال، بتتنزع منها. لما بتتنزع دي بيحصل لها عامل زي ايه، ريسايكلينج كده. انا بسيبهاش فري، لا ده انا باخدها وبستعملها في حاجات تانية. ايه اللي انا بستعمله في الحاجات التانية؟ احتمال منهم ان انا يكون عندي الفا كيتو جلوتاريت، ولو بصينا على الاستراكشر بتاعه هنيجي نبص عند الالفا كربون هنا عليها مجموعة كيتو. انا بقى لو انا حطيت عليها عملت لها ترانسفير هنا، عملت امينو ترانسفير وحطيتها على الالفا كيتو هنا، هتدينا على طول نيو امينو اسيد، هتدينا امينو اسيد جديد تاني خالص. تمام، زي ما احنا قلنا لو نفتكر ان بعض الامينو اسيدز ممكن الجسم يصنعها، اللي قلنا عليها ان هي بتبقى ايه، نون اسينشال امينو اسيدز. نون اسينشال ليه؟ لانها ممكن تحصل عليها من جوه الجسم وتقدر تصنعها. مثال اهو قدامي ان ممكن الالفا كيتو جلوتاريت جاست ان انا احط عليه امينو جروب هيديني الجلوتامين. تمام يا شباب. طيب طبعا لما انا بنزع منه الامينو جروب دي وانقلها لمكان اخر، هي بتتحول لمين؟ الامينو اسيد بتتحول لالفا كيتو اسيد. مثال من الالفا كيتو اسيد انها تبقى الفا كيتو جلوتاريت، ما انا هو ده عباره عن جلوتاميت، انا اشتلت منه مثلا وليكن الامينو جروب فتحول لمين؟ لالفا كيتو جلوتاريت. تمام. طيب طب لو حصل تكسير لبروتينات موجوده فين؟ في المصل. تمام، الامينو جروب اللي موجوده عنده دي تيجي توصل للليفر ازاي؟ قال لك ما تمشيش لوحدها كده وتمشي في الدم، لا بتبقى منقوله في صوره مين؟ الانين، في صوره الالانين. واحنا عارفين ان الاستراكشر بتاع الالانين كربوكسيل جروب، امينو جروب، والسايد تشين عباره عن CH3. تمام. لو جالي الانانين بقى وجاي من الماسلز، تمام، ايه اللي هيحصل؟ ان الامينو جروب منه برضو تتنزع منه، وما تتنزع منه هتتنقل على الفا كيتو اسيد مثلا such as الالفا كيتو جلوتاريت عشان تديني مين؟ جلوتاميت. طيب الالانين ده اهو لما يتشال منه مجموعه مين؟ الامينو، هيتحول لايه؟ هيتحول لبيروفيت. تمام. طيب التيشوز التانية مثلا، التيشوز التانية برين مثلا او اذر تيشو، خلاص لو حصل فيها تكسير لبروتينات، الامينو جروب بتيجي في صورة ايه؟ قالك ممكن تيجي في صورة برضك جلوتامين. الجلوتامين ده لو احنا جينا نبص على الاستراكشر بتاعه، احنا عارفين ان هو في السلسلة 2 كربون وعنده كربامات جروب اللي هي سي دبل بوند او ان اتش 2. ده مين؟ ده الجلوتامين. الجلوتامين ده اهو وانس ان انا نزعت منه برضو مجموعة الامينو جروب اتحول لمين يا شباب؟ اتحول لجلوتاميت، لانه جاست ان انا اشتلتها اهو بقت اتحولت دي لسي دبل بوند او اتش اللي هي مين؟ عبارة عن الجلوتاميت. ومجموعة الامينو هنا في الحالة دي، مجموعة الامينو هتدخل بقى في سايكل في الليفر وتخرج في صورة لا اما يوريا، لا اما يوريك اسيد، لا اما امونيا. طب ايه الديفرنس ما بين دولان؟ بتعتمد على مين؟ على نوع الاورجانيزم. يعني ايه نوع الاورجانيزم؟ لو هنوضحها، ده بشرح الكلام اللي جاست اللي احنا قلناه على الصورة. يعني ايه depending on the organism؟ قالك لان بعض مثلا الامنيوتيك animals اللي هي بتعيش في الاكواس environment، يعني اكواتيك، بنقول عليهم الاكواتيك دول زي مثلا زي الفيش مثلا، زي الفروج، بتخرج النيتروجين او ال NH3 في هيئة مين يا شباب؟ في هيئة امونيا. احنا بنقول ان الامونيا غسام. طيب اشمعنى دول بيقدروا يخرجوها في صورة امونيا ما حولهاش لصورة تانية؟ قالك لان طبعا الامونيا لما بتخرج بتروح فين؟ في المية، فقدامها بتعمل لها ريليز على طول، ما بتبقاش سامة لمين؟ للايه؟ للانيمالز دي او الاورجانيزمز دي.
بعض الانيمالز التانية بنسميها يوروتيليك اسيد. اليوروتيليك اسيد انيمالز دي معظمها اللي هي بتكون عبارة عن ترستريال، يعني على بتعيش على اليابسة such as الفيرتبريتس وطبعا وتضمن برضو الشارك. والشارك طبعا احنا عارفين بيبقى في الأقوس، ولكن الشارك ايه يختلف عن مين؟ يختلف عن الفيش. تمام. بتخرج الأمونيا في صورة ايه؟ بتخرجها في صورة مين؟ صورة الايه؟ اليوري. تمام. ودول زي الإنسان برضو بيخرجها في صورة مين؟ اليوري. طيب قالك بقى ان في بعض الانيمالز زي اللي بيقال عليها او اسمها يوريكو تيليك اسيد. يوريكو يعني في صورة اليوريك اسيد such as البيردز والريبتز اللي هي الزواحف بتخرج الامونيا في صورة مين؟ يوريك اسيد. طيب الامينو اسيدز دي تمام. زي ما احنا ذكرنا قبل كده ان هي بتمثل نسبة صغيرة جدا ونسبة ضئيلة من الانرجي اللي بنحصل عليها في الايه؟ في الجسم. ليه؟ لان الجسم بيفضل ان هو يشتغل على مين؟ على الكربوهيدرات او الليبيدز. وفي حالة الستارفيشن بقى او حالة الدايابيتس بيبدأ يستخلص الطاقة من مين؟ الامينو اسيد. تمام. ده اللي احنا قلناه قبل كده. خلاص. طيب عايزين نعرف ان ال20 امينو اسيد بتوعنا ده هم اللي موجودين، اللي هم الكومن اللي موجودين في الجسم او في البروتينات، ليهم كده برودكتس معروفة نتيجة لمين؟ للتكسير بتاعها او الكاتابوليزم بتاعها. تمام. ايه هما البرودكتس دول؟ قال لك هم عبارة عن 6 ميجر برودكتس، يعني في الميجرز. تمام. all of which enter the citric acid cycle، يعني بيحصل لها recycling زي مثلا زي الساكسينات، مثلا زي البيروفيت and so on، وهنشوفهم دلوقتي. تمام. طيب قال لك الكربون سكيلتون بتاعتها are diverted to gluconeogenesis لو اتحولت مثلا لاوكسالو اسيتات زي ما احنا ايه قلنا في اول المحاضره. تمام. او الكيتوجينيسيس. يعني ايه كيتوجينيسيس؟ يعني تكون كيتو اسيدز، يعني تكون احماض اللي هي بنسميها الفاتس الكيتونز، او ان هي تصنع مين؟ جلوكوز. فبنسميها لا اما جلوكوجونيك يعني بتصنع جلوكوز، او كيتوجينيك يعني بتصنع مين؟ كيتون اسيدز، كيتون بوديز اللي هي الايه؟ الليبيدز. تمام. طيب نبص كده ان جنرال انا الكربون سكيلتون اهو بعد ما اشتلت منه الامينو جروب اللي هي بس عباره عن كربون والاكسجين. ايه اللي بيحصل ليهم؟ لو بصينا كده على رقم 1. تمام. نبدأ منين؟ قالك ان عندنا 2 امينو اسيدز موجودين، 2 امينو اسيدز such as الاسباراجين والاسبارتيت. لو انا نزعت منهم الامينو جروب ده هم هيتحولوا لبرودكت اسمه اوكزالو اسيتيت. تمام. الاوكزالو اسيتيت احنا قلنا عليه قبل كده انه بيدخل فين؟ في الستريك اسيد سايكل. تمام. طيب وبيدخل معايا برضو في الفاتس. طيب عندنا حوالي 6 امينو اسيدز. 6 امينو اسيدز الكربون سكيلتون بتاعتهم ممكن بعد ما يتشال منه مجموعة الامينو جروب هيديني مين؟ هيديني بيروفيت. ايه هما ال6 امينو اسيدز دول؟ اللي هما الالانين والسيستين وجلايسين وسيرين وثريونين وتريبتوفان. ده هم الكاتابوليزم بتاعهم في النهاية بيديني مين؟ بيروفيت. هو احنا خدنا ايه في البيروفيت؟ ده احنا قلنا البيروفيت بيتحول لاستايل كوانزيم A، واستايل كوانزيم A بيدخل في الستريك اسيد سايكل والستريت اند سو اون. تمام. قال لك مثال بعض الامينو اسيدز التانية حوالي 7 امينو اسيدز اول ما يتشال منهم الامينو جروب الكربون سكيلتون بتاعها بيتحول لبرودكت اسمه اسيتايل كوانزيم A. هي مين الاسيتايل كوانزيم A؟ قال لك الاسيتايل كوانزيم A تدخل في الستريك اسيد سايكل، او انها تدخل وتعمل ايه؟ اسيدو اسيتايل كوانزيم A وتديني مين؟ الليبيدز. تمام يا شباب. مين بقى الامينو اسيدز دي؟ قال لك ليوسين ولايسين وفينايل الانين وتريبتوفان وتيروزين وايزوليوسين وثريونين. قال لك في 5 امينو اسيدز معروفين such as الارجينين والجلوتامين
هيستidine وبرولين وجلوتاميت. ده هم لما تتنزع منهم مجموعة الأمينو وتروح بقى مطرح ما هتروح بقى من اليوريا أو الأمونيا، أو إن هي تتنقل وتدينا أمينو أسيدز تانية، بتديني ألفا كيتوجلوتاريت. ده احنا قلنا كتير الألفا كيتوجلوتاريت في المحاضرة دي. تمام. قالك في 4 أمينو أسيدز بقى معروفين، اللي هما الأيزوليوسين والميثيونين والثريونين والفالين. وانس انك اشتلت منهم الامينو جروب هتتحول لصورة مين؟ الساكسينايل كوانزيم ايه. خدنا فين الساكسينايل كوانزيم ايه يا شباب؟ خدناه في مين؟ في الليبيدز. تمام. وخدناه برضو فين؟ في الستريك اسيد سايكل. طيب قالك في 2 امينو اسيدز معروفين such as الفينايل الالانين والتيروزين. دول اول ما يتعمل لهم نزع او ريموفال للامينو جروب بتتحول لمين؟ للفيومريت. احنا خدنا الفيومرات ده فين يا شباب؟ خدناه في الستريك اسيد سايكل. خلي بالك ان كل المحاضرات مرتبطة مع بعضها. تمام. فيومرات، ولما قلنا مالات اند سو اون لو تتذكروا يا شباب. تمام. طيب ان سمري كده من اللي احنا قلناه، كده نبص لقينا ان بعض الامينو اسيدز كده نجمعها مع بعض. الامينو اسيدز دي تدخل ايه؟ جلوكوجينيك. تمام. او تبقى كيتوجينيك. او ان يكون فيها الصفتين الاتنين. يعني بمعنى ايه الكلام ده؟ معناها ان their ability to form ketone bodies is particularly evident in uncontrolled diabetes. يعني فعلا لو الناس مش عامله كنترول على الدايابيتس والعلاج ليها، خلاص بيتكون ايه؟ مجموعه عاليه من مين؟ من الكيتون بوديز. الكيتون بوديز دي بتيجي بقى منين؟ بتيجي من البوث البيتا اوكسيديشن بتاعت الفاتي اسيد ومن الكيتوجينيك امينو اسيد. احنا قلنا بعض الامينو اسيد زي الليوسين واللايسين ممكن تديني كيتوجينيك، يعني ممكن تديني برودكت ان هو يدخل ويديني كيتون بوديز. عندنا بعض الامينو اسيد هي بس يونيك لمين؟ الجلوكوجينيك، او تديني جلوكوز او تدخل في الستريك اسيد سايكل. ومنهم مقسمهم هو هنا في الجدول، اللي منهم النون اسينشال ومين؟ والاسينشال. وفي بعض الامينو اسيدز زي الفينايل الانين والتريبتوفان والايزوليوسين ممكن تديني فيومرات او تديني مين؟ الساكسينايل كوانزيم ايه، اللي هم بيدخلوا فين؟ في الليبيد او الاسيتايل كوانزيم ايه. تمام يا شباب. ف طيب نعرف بقى هو اصلا البروتين ازاي يتكسر لامينو اسيدز، او بنسميها بقى ايه؟ البروتين ديجراديشن. عايزين نعرف ان الانسان لما بيكسر الانجستد فود اللي هي البروتينات اللي هي جايه في الطعام، خلاص اول ما بيدخل الانتري اوف dietary protein into the stomach، الاستومك دهيا اللي عندنا بيحصل لها stimulation عشان تفرز هرمون اسمه ايه؟ جاسترين. الهرمون الجاسترين ده مسؤول عن ان هو stimulate the secretion of الهيدروكلوريك اسيد. انا عايز هيدروكلوريك اسيد عشان يقلل لي مين؟ ال HCl. مش بس كده، ده الجاسترين ده هو بيحفز برضك الخلايا انها تفرز مين؟ انزيم اسمه بيبسينوجين. تمام. البيبسينوجين ده علشان يبقى اكتف لازم يتشال منه حتة صغيرة من البيبتايد عشان يتحول لفورم اكتف اسمها ايه؟ بيبسين. تمام يا شباب. طيب ليه بقى؟ ليه سبحان الله المعدة بتكون اسيدك؟ ليه محتاجة HCl؟ قالك لان ال HCl اللي بيبقى موجود ده بيعتبر كأنه انتيسبتيك. انتيسبتيك يعني مطهر، بيقتل معظم الميكروبات اللي مثلا تكون داخلة مع الطعام. تمام. بتساعد البروتينات اللي احنا كنا بنقول عليها ان حصل لها فولدنج في البرايمري ستراكشر والسكندري ستراكشر والترشري والكواترنري، ان يحصل لها ايه؟ ان يحصل لها ديناتوريشن، عشان يسهل عليها ايه؟ التكسير، انه يقصقصها ويقطعها. تمام. وبتخلي طبعا الانترنال بيبتايد بوند. فاكرين لما كنا قلنا البيبتايد بوند دي صعب التكسير بتاعها قوي الا اذا سخنت جامد عند حمض قوي او قاعدة قوية،
فبتخلي طبعا لما بيكون عند الحمض ده بيخلي البيبتايد بوند تكون ايه more accessible وايه وسهلة الوصول ليها، سهل الوصول ايه الانزيمات سهلة الوصول للبيبتايد بوند عشان ايه تكسرها. تمام. طيب عايزين نعرف بقى ان الانزيمات اللي اتفرزت دي في الاستومك عن طريق تحفيز الجاسترين هرمون اللي هي مين البيبسينوجين. لازم نبقى عارفين كده يا شباب، والكلام ده هنرجع له تاني لما نيجي نشرح الانزيمات، ان الانزيم مادام مكتوب في نهاية الاسم بتاعته جين ده معناه ان هو زيموجين، يعني ما هوش اكتف. لازم يتكسر بقطعة كده بانزيم تاني يكسره، يقدر يكسر حتة بيبتايد منه. ممكن يكون الانزيم اللي جاي يكسره هو نفسه اللي هو البيبسين اصلا. تمام، عشان يديني مين بيبسين اكتف. تمام. فبيقول لك هنا ان البيبسينوجين ده اهو عبارة عن 40,554 دلتا. انا محتاجة اقطع منه حتة عشان يوصل للوزن اللي هو كام 34. ال 34 ده هو اللي مين اللي اكتف. طب فايدة ايه البيبسين ده لما انا بعمل له اكتيفيشن بيروح يعمل ايه؟ قالك ان ذا ستومك البيبسين ده اهو يروح يكسر البروتينات اللي انا باكلها. تمام. عند بيبتايد بوند عند مين؟ بيقولك عند مين؟ عند الامينو تيرمينال. بس انهي امينو تيرمينال؟ عند اي امينو اسيد يبدأ يقطع. قالك عند الاروماتيك امينو اسيدز. مين الاروماتيك امينو اسيدز اللي احنا نعرفها؟ فينايل الانين وتيروزين وتريبتوفان. تمام. لو احنا جينا نبص هنا كده في البيبتايد ده يا شباب، البيبتايد تشين، انا عندي هنا الامينو تيرمينال اهي، وعندي السي تيرمينال. قالك من ناحية الان تيرمينال من هنا خلاص، تيجي اول ما يشوف اول ما يشوف اروماتيك امينو اسيد يقوم قاطع البوند اللي جنبها. كل ما يشوف اروماتيك امينو اسيد، كل ما يشوف اروماتيك امينو اسيد يقوم قاطع عنده. مين اللي بيقوم بالشغلانه دي؟ اللي هو مين؟ البيبسين. تمام. طيب طبعا لما احنا بناكل طبعا والاسيد بيتعامل والبروتين بدأ يحصل له بتاع ديناتيوريشن، وبدأ منه بيبتايد تتقطع عن طريق البيبسين. السكريشن بتاعتها دهيا بتبدأ تعدي فين؟ تباص into the small intestine. السمول intestine. اللو بي اتش بقى اللي هي كانت موجودة بتساعد وتحفز السكريشن بتاع مين؟ هرمون اسمه سكرتين. اسمه سكرتين. السكرتين ده بيعمل ايه بقى؟ قالك بيحفز البنكرياس، خلاص، اللي هي الحته الصفراء اللي هي عامله زي الورقه ده اهي، بيحفز البنكرياس عشان يفرز مين؟ بايكربونات. البايكربونات لازمته ايه؟ علشان يحاول يعادل شويه البي اتش اللي كانت موجوده جايه من المعده، اللي هي الحمضيه بتاعتها عاليه قوي، فترفع مين البي اتش من 2 لكام؟ ل7. ليه من 2 ل7؟ لان في انزيمات اللي جايه من البنكرياس ده اهي، البنكرياس ده هيفرز لنا بعض الانزيمات ما تشتغلش الا عند 7، ما ينفعش تشتغل في الاسيدك اللي كانت موجوده في الاستومك. تمام. ايه هي بقى الانزيمات اللي بتفرز من البنكرياس؟ قالك هي عباره عن تريبسينوجين، كيموتريبسينوجين، وبروكاربوكسي بيبتيديز A و B. طبعا من اسمائهم دول يعتبروا مين؟ الزيموجين اللي هما مش اكتف ولازم يتحولوا لمين؟ لاكتف فورم. التريبسينوجين هيتحول لمين؟ قالك هيتحول لتريبسين. كيموتريبسينوجين هيتحول لكيموتريبسين. والبرو يعني الانزيم ده والفورم بتاعته مختلفة شوية، بدل ما يكتب جين في الاخر كتب كلمة برو اللي هي بدائية، برو كاربوكسي بيبتيديز A and B، هيتحول للأكتيف فورم كاربوكسي بيبتيديز A and B. تمام. طيب مين
اللي بيحفز السكريشن بتاعة البنكرياتيك انزيمز دي؟ قالك انزيم اسمه ايه، بتاع هرمون اسمه ايه، كوليسيتوكاينين. ولازم نفتكر الكلام ده يا شباب، لانه هيجيلنا بعد كده لما نيجي نتكلم على الهرمونات ان انا عندي مين الكوليسيتوكاينينز. ده عبارة عن نوع من انواع الهرمونات اللي بتحفز مين البنكرياس علشان تفرز مين البنكرياتيك انزيمز. تمام. طيب هو انا محتاج ليه كل ده؟ ليه محتاجة احضر المعدة تكون البي اتش بتاعتها قليلة علشان البيبسينوجين يتحول لبيبسين؟ وليه محتاج ان انا افرز بايكربونات عشان يحول التريبسينوجين لتريبسين والكيموتريبسينوجين لكيموتريبسين؟ قالك لان الانزيمات دي لو بتفرز على طول وهي اكتف اول ذا تايم، للاسف هتاكل نفسها، هتاكل الاورجان اللي هي بتتفرز فيه. تمام يا شباب. في الحالة دي بيحصل أمراض مثلا وليكن زي البنكرياتيتس اللي هو التهابات البنكرياس، بتكون بسبب إن التريبسين بيفرز في صورة أكتف اللي هي التريبسين بدل ما يفرز في صورة مين التريبسينوجين. تمام. طيب سبحان الله، طب لما التريبسين ده بيتحفز مين اللي بيوقفه؟ مش هو هيفضل شغال ما دام اتحول لاكتف؟ قال لك لا، ربنا خلق له وموجود في الخلية له specific inhibitors. الانهبيتورز دي وانس ان هو خلص تكسير البروتينات بتاعته على طول الانهبيتور يمسك فيه ويوقفه. اسمها ايه بقى؟ بنكرياتيك تريبسين انهبيتور. تمام يا شباب. وده طبعا زي ما احنا قلنا اللي هو الايه الاكيوت بنكرياتيتس دي بتكون بسبب ان الانزيم شغال all the time والايه والابسنس اوف its inhibitor. طيب ده بالنسبة للبروتينات اللي جاية من الفم وداخلة على الاستومك وداخلة على السمول انتستين. طيب البروتينات اللي هي جوه في الجسم اللي بنسميها السيلولار بروتينز دي بيحصل لها تكسير ازاي؟ قالك بيحصل لها التكسير عن طريق لما انا قلت في الاول ان بيضاف عليها مجموعة يوبيكوتين. طيب خلينا بس نعرف ليه انا بحتاج بروتينات تتكسر. قالك علشان احافظ على البالانس بتاعها. ما هو البروتينات التركيز بتاعها بيعتمد على الريت اوف السينسز، يعني هي بتتصنع في معدل ساعة ولا ساعتين ولا 3-4 ايام، والريت اوف اتس ديجراديشن زي ما بقول لك الاستهلاك اللي بننزله في السوق بيستهلك ولا ما بيستهلكش. تمام. وان في بعض البروتينات ممكن الهاف لايف بتاعتها يعني اللي هي تقعد قد ايه، تقعد فترة قد ايه، بتختلف كتير جدا، بتختلف بطريقة كبيرة جدا ما بين البروتينات. ممكن بروتينات محتاجة بس دقايق تشتغل وتقوم متكسرة، او ان هي several days. تمام. طيب هو انا محتاج برضو ليه كده؟ قالك لان الريجوليشن بتاعة البروتين كونسنتريشن دي بتأثر على السيل جروث والسيل مورفولوجي والخلايا مثلا وليكن اللي هي الكانسر دي او الخلايا اللي هي الديزيز بتاع الالزهايمر، نتيجة لان تراكم بروتين بيبقى موجود على الخلايا الاعصاب النيورونز. البروتينات دي المفروض تكون متكسرة ولكن للأسف ما بتتكسرش وبتترسب، فبتسبب ايه امراض. طيب ده اللي جست قايلاه ان انا ليه انا محتاج ان يكون في بروتين ديجراديشن علشان ايه احافظ على مستوى البروتينات، احافظ على السيل ايه السيل بيولوجي الخاص والايه والسيل ريجوليشن الخاص بالخلية والجروث بتاعها والنمو بتاعها. طيب ازاي بقى نخليه البروتين ده هو انا بقول له روح يتكسر يا بروتين، انا ما عدتش عايزك بقى دلوقتي، عن طريق تو ميجر باثويز. الباثوي الاولاني اللي هو اليوبيكوتين بروتيازوم باثوي وهنعرف هو ايه، واللايزوزومال بروتيوليسيس. اليوبيكوتين باثوي قال لك عباره عن it is a selective protein degradation pathway. بيستعمل ايه في ايه او ايه هو ده؟ عبارة عن ان انا بجيب موليكيول اسمه يوبيكوتين. اليوبيكوتين ده عبارة عن ايه؟ هو 76 امينو اسيد بوليبوبتايد. يعني ايه اليوبيكوتين ذات نفسه؟ هو عبارة عن بوليبوبتايد. فيها كم امينو اسيد؟ فيها 76 امينو اسيد.
وقال لك ان هي ايه هايلي كونزرفد، يعني موجوده في يست وانيمال وفي بلانت، موجوده كلها. تمام. ايه اللي بيحصل؟ قال لك ان انا وليكن انا في بروتين خلاص ما عدتش عايزه، آه، آه، اليوبيكوتين ده اهو يجي من السيتوبلازم، ويحمل على مين؟ على السبستريت بمساعدة بعض الانزيمات اللي هي E1 و E2 و E3 عشان تضاف اليوبيكوتين على مين؟ على السبستريت اللي هو البروتين اللي انا عايزه اكسره. لا اما يتضاف واحدة بس او يتضاف اكتر من واحدة، بنسميها بولي يوبيكوتين، بولي. وعلى طول وانس ان اتضافت اليوبيكوتين، السبستريت ده يدخل في المفرمه الخلاط اللي هو اسمه ايه؟ البروتيوزوم، عباره عن انزيم بيكسر كل مين؟ البروتينات. طبعا بعد ما بينتقل السبستريت ويدخل في البروتيوزوم، اليوبيكوتين ده ممكن يحصل له ريسايكلينج تاني ويروح يتحط على انذر ايه؟ بروتينز. تمام. العملية دي طبعا بتحتاج ايه؟ استهلاك لمين؟ لل ATP وليس الGTP مثلا لو جاء كسؤال يعني. طيب ايه هو اللايزوزومال بروتيوليسيس؟ يعتبر دي اخر نقطة في المحاضرة. اللايزوزومال بروتيوليسيس ده قالك احنا عارفين ان الخلية فيها النواة وفيها الاندوبلازميك وفيها الجولجي and so on. فيها فاكيولز صغيرة كده او فيسيكل صغيرة اسمها ايه؟ لايزوزوم. اللايزوزوم ده بقى عبارة عن ايه؟ قالك ان اللايزوزوم بيدخل فيه مين؟ البروتينات. اللايزوزوم ده ريتش ومليان من البروتيازس اللي هي الانزيمات اللي بتكسر البروتينات. تمام. طب انا محتاجها ايه؟ ليه؟ قالك لان they have several roles in cell metabolism including the digestion of extracellular proteins taken up by endocytosis. يعني ايه؟ يعني في بروتين بره اهو دخل جوه الخلية عن طريق الاندوسيتوزيس. ايه هو مثلا الاندوسيتوزيس او اللي هنقول عليها ايه؟ الاوتوفاجي. الاوتوفاجي دي انتوا عارفين الاول ان في حاجه اسمها فاجوسيتوزيس او الابتلاع. ممكن تكونوا خدتوها في فتره من الفترات، ان نتيجه ان الميكروب مثلا يجي يرتبط بسطح الخلية، من سطح الخلية يقوم تتكون عليه فيزيكل صغيرة زي دي مثلا كده، وتقوم مدخلها جوه فين؟ في الخلية، وبعد كده ترتبط بمين؟ ترتبط بلايزوزوم، واللايزوزوم ينزل عليها الانزيمات ويكسرها. فدي اسمها فاجوسيتوزيس، الابتلاع بتاع الميكروبات. طيب لو هي الخلية ابتلعت مش ميكروبات، ابتلعت بروتينات، بروتين، تمام، بنسميها ايه؟ اوتوفاجي. تمام. ايه اللي هيحصل وانس ان هي البروتينات دي اللي هي كانت ميس فولدد والاستراكشر بتاعها ما بقاش طبيعي، على طول بتدخل ويحصل لها ابتلاع جوه في فاكيول جوه اسمه اوتوفاجوسوم. الفيسيكل دي تلتحم مع مين؟ مع اللايزوزوم عشان تدينا اوتو لايزوزوم، ويتفرغ كل الكونتنت بتاعه البروتيازس اللي موجوده في اللايزوزوم عشان تكسر لمين؟ البروتينات. تمام.